جمالك مو طبيعي ولك حس. أنا يد أنا يا سياف تعبت ألقى بحياتي شخص يستاهل، تعبت أشقى وروحي صبرها طول، عرفت الحين بالدنيا من الجاهل، أنا لازم أراجعني من الأول. يقول يا خوك تقول ولا أقول خلاص ما يقول شيء. هسه جاي تقول أحبك أنت لو بعدك تحبني ما أنا بذل عيال. طيب أقول أفضل عشان أحفظ أني خابر أنك هسه جاي تقول أحبك.